بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله شيخ، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله. ما شاء الله ما شاء الله شيخ، بارك الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله. ربنا ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله شيخ، بارك الله. اللهم بارك فيه. ولله
ما شاء الله ما شاء الله. والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. ما شاء الله ما شاء الله. لآيات لأولي الألباب. ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله. ما شاء الله ما شاء الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي ما شاء الله. اللهم بارك فيه. بارك الله. اللهم زد فزد. بارك الله. الذين يذكرون الله. ما شاء الله. الله أكبر. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وقعودا وعلى جنوبهم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. بارك الله يا شيخ. بارك الله بارك الله. اللهم بارك فيه. الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان من بسط الأرض على ماء فجبت. ويتفكرون في خلق السماوات
السماوات والأرض ما شاء الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم بارك الله بارك الله اللهم بارك فيه سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله ما شاء الله اللهم بارك فيه بارك الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ. ولا تخزنا يوم القيامة. ربنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
بارك الله بارك الله. اللهم زد فزد. بارك الله. أحسنت شيخ. ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله. بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم بارك فيه. اللهم زد فزد. بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى والذي أخرج سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك فيه. أحسنت. إلا ما شاء الله. ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها
إنه الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. ما شاء الله ما شاء الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.